فرونسي؟ في زوج. شنو يحكي 10 بالعربية نشوفكم؟ 1 2 5 6 10. هاي نعاودوها نشوفكم اون فرونسي. 1 2 4 5 8 وي استعرف فيكم. قولوا صباح كي تنوضوا الصباح واش نقولوا؟ صباح. وفي المساء واش نقولوا؟ مساء. وكي قلنا واحد السلام عليكم واش نقولوا له؟ ورحمة الله. قولوا ناخذ قولوا ناخذ. زعفان اروح لهنا انت قعد هنا قدامي بوجيش كاع قدامي تقعد كوشي شوفوا مليحه خليه وروح ليك قول له يجي لعند بابوجي قال له بابوجي شوفها قالوا ما تحرك شوفها لا تحرك اسمع ما تعيطلوش انت تروح تقلعها. هيا شوفوا مليح شو كي يعيط لي يقول له روح عندي يا يا عمري انا حسبت والله حسبت لي والله انا حسبت الغش. شوف مليح شوف قولوا اسي بابوجي روح لهنا. شوفوا دوك يعيطوا قالوا بابوجي لا تتحرك. احنا نقول لكم بابوجي 20 خطره وتبوجي. روح ليك وقف ليك باش يجي لعندك. ها قول له كيما راح بوجي ها قال له رقد قول له يجي يعطيك الصحة. يعطيك الصحة.